اتضح لنا خطورة بعض الأماكن فقررنا المغامرة للتحقق. شوفها موجودة؟ أي تتحرك. ترجف في ايدك ليش؟ هذا قد تكون التلال والأماكن المنبسطة صالحة ومهيئة للسياحة والتخييم، أما الغابات العشبية التي تحاذي نهر دجلة فهي معقل للأفاعي وبعض العناكب الأخرى الخطرة، فهي أرض ملائمة لها لوعورتها أولا ولكثرة فرائسها هناك من الطيور والحشرات والقوارض. فما هو معروف عند الرصد الأحيائي المشترك لفريق منقذون بقيادة الأستاذ مهدي ليث والدكتور عمر الشيخلي أن في العراق تعيش ما يقارب من 42 نوعا من الأفاعي و8 فقط سامة، لذلك الاقتراب للأفاعي دون العلم بأصنافها وأشكالها خطر جدا. فما نفعله نحن هنا هو نتاجة دراسة مطولة لأصناف الأفاعي التي تعيش ضمن البيئة العراقية، لذلك يرجى توخي الحذر. وكذلك لتشابه بعض الأصناف، فالرقطاء مثلا هي أفعى غير سامة ولكن بعضها سام، وكذلك درجة التشابه بين الحنش أو العربيد والأسود الخبيث، فالعربيد رغم شراسته وحجمه إلا أنه غير سام ووجوده ضروري للبيئة، فهو يتغذى على الأفاعي السامة والقوارض الضارة، والأسود الخبيث الذي يشابهه تماما إلا أنه أنحف منه شكلا، ساما جدا بل فتاك وليس له مصل مضاد.